عم نعمل له كيك لبابا، بس ما بدنا نقول له لأنه عيد الأب. عيد الأب، عيد الأب. أنا كمان بدي أقول لكم إنه عاملين لبابا مفاجأة، ما بدنا نقول له. أول شي بدنا نحط الكريمة على هاي. أول طبقة بدنا نحطها هون. أول شي بدنا نحط لها حليب. بس ما بنكتر لها كتير. هلا بدنا نحط لها كريمة. هلا بدنا نحط شوية مربى هون. بنحط الطبقة الثانية هون. نرجع بنحط حليب على هاي الطبقة. بس نحن بدنا نحط لها شوي. هلا بدنا نحط لها كريمة مرة تانية. هيك حطينا كل الطبقات، وهلا بدنا نحط الكريمة. خلصنا دهن القالب وخلينا نظبط. هلا بدنا نزينه. هلا بدنا نزينه بالألعاب تبعت بابا.